هذا 4 صغير 4900. 4900 درهم اللي هي 490 ديال الاورو. وهذا ديال جوج ديال التخريمات 6500 درهم اللي هي 130000 ريال. هاهما ديري لهم سكرين اختي ودوزيهم بريفي عند نبيله ومرحبا بك. هو لقيتيه. بالنسبه اختي لهادي البراسلي ديال غورميطا ديال لويزا، فيها لويزا وحده وكتجي فيها هاد الشكل هذا، هادي كتمشي مع هادو. اللي عجبك اختي في هاد لي زارتيكل د لويز ندوزولك، ما كان حتى مشكل. وكاين حتى لو بغاسلي ميم، لو بغاسلي لو بوندونتي في لويز عندي موجود تبارك الله لي زارتيكل ديالو. غادي نخص لك اختي شي لايف غير ديال لويز، ما كاين حتى مشكل عزيزه وغاليه. قريب نعاودو نديرو اللايفات ديال لويز عاوتاني، راه جايه وقيتهم، ما كاين حتى مشكل. كنحاولوا ننوعوا، كنحاولوا نديروا كاع الاشكال والانواع. غندير لكم شي لايف خطير ان شاء الله الرحمن الرحيم ديال لويز. ها لويز بجميع الاشكال وجميع الاذواق. يلا دخلت. مرحبا بك شمس القنديل، غسلي يديك وجلسي في الطبله. ما عرفتهاش غير ضحكت معاهم. الاخت الكريمه ديال بني بلال، تحيه لاختي كريمه شمس القنديل. لاله نزهره كي دايره الوالده، كي بقات الجده كلشي بخير. الاخ الكريم لاباس عليه، مرحبا بك اختي والف مرحبا. سلمي لنا على الجده عزيزه عليا، ديك الجده عندك الله ما تتفكرني في جداتي، انيقه جدا. شوفوا على نباله خطيره جدا البنات، رائعه وما شاء الله. نباله زاز، نباله طوب، نباله فيها الزواقه هنايا بحال العشيش ديال بحال الطاوسه، كتجي خطيره جدا وانيقه وصحيحه. كيجيو فيها هادو مدرجين، شوفوا باش تفهموا اش نقول لكم، كيجيو مدرجين. هاد الدريجات هادو كيزيدوا في لو بوا ديالها وكيزيدوا في الصلابه ديال النباله وكيزيدوا في الصح، لان الا سرحتي هادو يعني راه غادي دير يعني زدتي الكميه ديال الذهب تبارك الله تمايا. وبالنسبه للور ديالها كتشعل والزواقه خطيره جدا. بالنسبه لهذه الغراماج ديالها فيها 45 غرام فاصله 7، 45 غرام فاصله 7 في الماكينه، 45 غرام فاصله 7 في الميزان. دونك 430 درهم، ما كاين حتى مشكل. 15351 درهم اللي هي 1530 ديال الاورو، بيا 1530 اورو اللي هي اختي 307,000 ريال ولا 1,107,000 ريال، اللي كانت مناسبه. هاد التحفه الفنيه بصحتك وراحتك، كوني متيقنه انك خديتي احسن ما كاين في السوق في المبالات، وشي حاجه صحيحه والزواقه رائعه وروبوست. ومرحبا والف مرحبا. مرحبا لاله شمس القنديل، مرحبا اختي نزهه، مرحبا تتسلم عليك نزهه. قريب نجيو لعندكم البني ملال ونجيو لداك بير الويدان، داكشي غزال عندكم الطبيعه تما تبارك الله خلابه في ديك بير الويدان. قريب ان شاء الله. هيا نخليها لكم هنا 3 ثواني، ديروا لها سكرين ودوزون بريفي 06 31 01 35 73. بالنسبه لعصير الصابون شي حاجه انيقه جدا ورائع، وكيبقى عصير الصابون من لي زارتيكل واحد اللي عندي البنات، واحد هذا بوحدو اللي بقى، كلشي تباعو. مرحبا مرحبا. بالنسبه لعصير الصابون كيشهد واحد الاقبال كثيف تبارك الله، وتيشهد واحد الندره ديالو، لان فريمون سلعه ديال زمان، سلعه شي حاجه خطيره. 26 غرام فاصله 7 مضروبه في 435 عصير الصابون، 11614 اللي هي 1160 ديال الاورو تقريبا، وبيا 1160 اورو اللي هي 1,032,000 ريال، 1,032,000 ريال. السلام عليكم خويا، عاد دخلت بشحال الشوكه اللي دوزتي دابا. لاله سميتها ودينزا، على سلامتك اختي ومرحبا بك في لو لايف ديال رويال دي بيزو. ديروا له ابوني باش ديما تكون عندك. نعاود لك اختي الشوكه، ما كاين حتى مشكل. كما قلت اختي هاد الشوكه هذه كتبقى شوكه تحفه فنيه، ماشي شوكه بغيتي التيست دو ديامون ندير لك على التيست ديال هاد الاحجار بانهم دي فغي ديامون دي فغي غوزاس، ما كاين حتى مشكل. بالنسبه لهاد الشوكه خلطتك اختي بها الطول، نعاودها نعطيك لافيش تكنيك ديالها، ما كاين حتى مشكل. 9.5 ديال السنتيم اختي اللي فيها هنايا. بالنسبه للطول ديالها تقريبا 9، نبدا من الفوق حتى لتحت، 8.5 سنتيم حتى ل 9. كتعطيني ديك المسطره هذه كتلوى.
9 قل شي 2 تشريطات بالنسبه للطول ديالها. بالنسبه للطريقه ديالها كتلبس سو فورم ديال شوكه في القميص من هنايا كتسد، ولا كتلبس سو فورم ديال بوندونتيف كتدخلي لاشين ديالك من هنا ومرحبا. بالنسبه لهاد الشوكه اختي راه الاحجار روزاس ما حطيتش قدامي تيستور دو ديامون، خصو يشعل وخصو لا ميزاجور. دونك بالنسبه للغراماج ديالها اختي فيها 41 غرام فاصله جوج. ها هي اختي كتشوفيها فوق الميزان هنايا ديك الريكلات ضربه في 41 غرام فاصله جوج. وبالنسبه للعمليه الحسابيه سهله اختي نزهه، اختي سميتها اميمه 41 غرام فاصله جوج مضروبه في 430 كانت ب 450 اختي باش دوزتها في لو لايف. دابا درت لها بروموسيون ديال 20 درهم تقريبا شي 1000 درهم في هاد لا غوميز، كتبقى ب 17716 درهم اللي هي 1770 ديال الاورو، اللي هي 354 ولا مليون و154 الف ريال. ها هي اختي ديري لها سكرين ودوزيهم بريفي عند نبيله 0631 0135 73. ومرحبا بك اختي الجميله العزيزه استسمح. وسي محمد وورينا القرميطات ديال الخراشش. واختي حسنه ومرحبا لاله رزوقي مرحبا عزيزه وغاليه مرحبا اختي. ها هي ديري لها سكرين اختي دوزيون بريفي مرحبا بك. عندنا شي حاطين شي قرميطات الخريخش في البروغرام غادي يدخلوني اختي ديال لويز قرميطات ديال الخريخش الجداد ديال لويز راني حاط لا كوموند ديالي مجموعه. الا قسم الله ان شاء الله نمشي نجيب لكم السخيرات ديالكم نهار السبت ان شاء الله كلكم على حساب لو لايف ديال نهار الحد. عصير الصابون كما قلت لكم فيه 26 غرام فاصله 7. نعطيكم لي ديمونسيون ديالو. كنت تقطعت جاوبت الاخت الكريمه على التساؤل ديالها 6 ديال السنتيم تقطعت من راه قلت لك اليوم انا ما قادرش ندير اللايف، راه قلت لك اصبري معايا 2.5 ديال السنتيم على 6 ديال في الديمونسيون ديالو في القطر ديالو على 26 غرام فاصله 6 على 435 كيبقى ب 11570 درهم اللي هي 1150 د الاورو تقريبا او بيان 1150 اورو اللي هي 300 مليون و32 الف ريال. ها هو عصير الصابون واحد الحبه وحده اللي عندي منه ما كاين حتى مشكل. عشاق لونسومبل ديال الدجاجه عندي لكم اونسومبل ديال الدجاجه خطير رائع وانيق جدا وكيبقى اونسومبل لي كلاس في اللبسه ديالو اونسومبل اللي كيشهد واحد الاقبال كثير. اونسومبل ديال الدجاجه وكيشهد واحد الخاتم ديالو لي بغاسلي كلشي ديالو كاين موجود. هذا لشي عروسه ان شاء الله الرحمن الرحيم شي عروسه ان شاء الله يكمل عليها بالخير تاخذ هذا من عند رويال دي بيجو ب 430 درهم. ويا لالا هذا راه بحال شركه وحده مع ديال فان كليف هما مولاهم واحد. دونك بالنسبه لهذا اونسومبل كيشعل تشوفيه كما كنقول لك وجهك تشوفيه في الذهب. رانا كنبان ليه رانا وسط الذهب انا نزكي راه واحد الخايب كيبان تما وسط البراسليات ماشي خايب غير خويب كيشعلو ما كيتضحكي على الخويب. انا ما قلت والو. لا عقولي ربي ما قولي شي حاجه قولي. نبيله مسكينه راه نايضه من المرض باش دير لكم معايا اللايف اليوم. والله الا مرضات واحد المرضى ما شاء الله نسالوا نطلبوا لكم تطلبوا لها الشفاء ان شاء الله العاجل. والله الا البارح في 12 د الليل لي زورجونس ايوا كلشي ديال الله. دفعوا لنا اللايكات تما يلا يعطيكم الخير ودفعوا لنا القلوبه. هذا اونسومبل خطير جدا كما كنقول لكم من مجاميعه فيه البراسليات ديال 3 رائعين جدا 430 ثمن امباطابل ثمن ما كاينش في السوق ثمن اللي حصري وعند رويال دي بيجو مرحبا. لو غراماج ديال هذا لونسومبل ب 3 بغاسلي فيه 40 غرام فاصله 9 في الميزان. الله يشافيها ويعافيها يا رب. لا يغطيك اختي امينه سعيد الله يوقف معاك ويخلي لك ما عز عليك. 40.9 مضروبه في 430. شكرا على لي لايك البنات شكرا على القلوبه كلشي تيطلع قدامي. لا يغطيك لاله باديه ادم شكرا الحمد لله والشكر لله. لا يغطيك اختي
الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، والله يشافي كل مريض اللي عنده شي مريض الله يشافيه ليه، والله يرحم جميع الاموات المسلمين، واللي عنده شي عزيز تحت الارض الله يرحمه ويوسع عليه في هذا النهار هذا. واش نقول لكم، كلشي دايز وسعداتك فاعل الخير. 17587 درهم. واخا اختي كوثر نشوف لك مرحبا. في 480.40 غرام فاصلة 80 17580 اللي هي 1750 ديال الاورو، اللي هي 352 الف ريال ولا مليون و152 الف ريال. اونصومبل ديال الدجاجه فيه 3 براسلي، فيه لي بوكل طراقيات وصحاح، فيه لو بوندونتيف، وفيه لا باغ روبوست. ها هو اونصومبل كيما كنقول لكم من مجاميعو، اونصومبل راقي جدا وكلاس. على يخطيك اختي ادار الله يرحم لكم الوالدين. شكرا لالا املاف، لالا يسرى، ميرسي الله يرحم الوالدين، شكرا بزاف لالا يسرى، تبارك الله عليك اختي، الله يخليك ما عز عليك اختي. واخا اختي صباح انا نشوف لك. دونك شوفوا اونصومبل خطير جدا البنات. دونك 352 الف ريال اللي هي مليون و152 الف ريال، فيه 3 بغاسلي ولونسومبل كامل. شكرا جزيلا. جوج ديال النبالات ديال التخرام، شي حاجه روعه بما كان التخرام كيبقى خزينه وخزينه، وكيبقى شي حاجه اللي تلبسيه ما تحيديش من يدك. نبدا لكم بهذه، هذه غزاله جدا في الثمن ديالها، ولا ممكن الخواتم ديال الزواج. الحمد لله الا بقى ليا اختي شي وقت والله تندوزو. شكرا لاله ورده، الله يبارك فيك. نباله انيقه جدا وراقيه وكتشعل وشي حاجه فوقانيه. وبالنسبه واخ بالنسبه لهذا فيه 6 سنتيم فاصله 5، وبالنسبه للعرض ديالو 2 ديال السنتيم، وبالنسبه للغراماج ديالو 27 غرام فاصله 3، 27 غرام فاصله 3 اللي هي 430 باش دوز لكم اليوم التخرام 11739 ولا 1177 الاورو تقريبا، اللي هي مليون و35 الف ريال. هذه نباله انيقه جدا والصح ما نذكروش، الصح شي حاجه رائعه في الصح ديالها. مرحبا والف مرحبا. عندي هذه النباله الثانيه حتى هي خطيره جدا بالنسبه للديمونسيون ديالها، فيها ديمونسيون رائعه كتجي دايره على اليد شي حاجه. بالنسبه لهذه 5.7 اللي فيها ديال لي ديمونسيون ديالها، وبالنسبه للقطر 2 ديال السنتيم، وبالنسبه للغراماج 32 غرام فاصله 1 ومدوبله اون بلوس مدوبله من الداخل. يعني شي حاجه روبوست، شي حاجه انيقه وشي حاجه رائعه. والثمن محفز، الثمن ديال الدبل الغرام محفز جدا. 430 32 غرام فاصله 1، ها هي فوق الميزان 32 غرام فاصله 1 مضروبه في 430، ما كاين حتى مشكل. 13800 درهم اللي هي 1380 ديال الاورو، ب 1380 اورو اللي هي مليون و76 الف ريال. ها هي ديري لها سكرينه اختي الكريمه. ودوزيون بريفي 0631 01 35 73 ومرحبا بكم اجمعين. دونك بالنسبه لهادي كاين هادي وكاين هاد الكبيره هادي تبارك الله ديالهم، الحجه ديالهم هادي الشريفه الكبيره ديالهم، هادي مولات الخير وتبارك الله، هادي مرت الباترون براسو. نباله رائعه كتجي صفرا من هنايا سي بيان سيغتي. ما نفهمش بالنسبه لهذه الميزان 35 غرام فاصله 8، نباله رائعه جدا. وغراماج ديال النبالات ديال زمان شي حاجه بيان فورسي وشي حاجه رائعه، وتخرم توب فينيسيون. بالنسبه لهذه كما قلت لكم النبالات اليوم 430 15394 درهم اللي هي 1530 ديال الاورو، ب 1530 اورو اللي هي 308,000 ريال. 308,000 ريال ولا مليون و108,000 ريال كتجي على هذا الشكل هذا معمره اليد وشي حاجه
رائعة. هاكي كتجي على هادشي. ديروا لها سكرين او دوزون بريفي 0631 01 35 73. شكرا جزيلا البنات الله يخطيكم، مرحبا والف مرحبا. عندي لكم هاد لونسومبل الرائع ديال حريم السلطان على هاد الشكل ديال الوريضات، انيق جدا في اللبسه ديالو، وكيجي معمر اليد ومعمر العنق ومعمر كلشي. وبالنسبه لاكوغميط فيه هذا ماشي بغاسلي، فيه كوغميط. بالنسبه للكراماج ديال هذه لا كاين راه فيش تكنيك ديالها، ما عندكش نعبرو، ماشي ما كاين حتى مشكل، نعمرو بالميزان. كيجي على هذا الشكل هذا انيق في اللبسه ديالو. بالنسبه لاكوغميط شي حاجه فوقانيه، شي حاجه رائعه. وبالنسبه لاباك شي حاجه غوبيست، الحلقات دومي سواغي البوندونتيف. واخا اختي مالك انا نقول لك شحال، واخا انا ما تنقولش شحال، انا تنحط فوق الميزان عاد تنقول شحال اختي. سمحوا لي الطريقه شويه ديالي شي شويه كتاخذ شي شويه ديال الوقت، واني تبارك الله ما شاء الله كلشي زوين. لا يخطيك لاله، الحمد لله والشكر لله. ما كيما قلت لك الاخت الكريم شحال من غرام، وي دابا عاد هضرتي، انا نعطيك الغرام اختي، نعطيك الغرام ونحطو في الميزان. ها هو لونسومبل ديالك. دونك فيه لي بوكل، البوندونتيف، لا باغ، كله فيه 22 غرام فاصلة. ديك الريغلايت دوريها عافاك على من، فوالا 22 غرام فاصلة 4، 22 غرام فاصلة 4 فوق الميزان، 22 غرام فاصلة 4 فوق الماكينة. دونك 435 اللي قلت لكم، 9744 باش كيجي هاد لونسومبل. ما كاملش حتى مليون، ما كاملش حتى مليون وثقيل. 9740 اللي هي تقريبا 970 ديال الاورو ولا 74 ديال الاورو، اللي هي 974 اورو، اللي هي 195 الف ريال. 195 لا باغ ولي بوكل دو ميسواغي. ولا كوغميط مع خميسه هنايا، كوغميطه فيها سلسله ديال الشوبار صحيحه، مع خميسه خطيره وملكيه وانيقه جدا. ولو بوندونتيف انصومبل بيان فيني، خدمه نقيه، شي حاجه فوقانيه، شي حاجه رائعه جدا. مرحبا. حط لنا المقياس، انا تنحط كلشي اختي كل حاجه باش كندوزها بالغرام. كاين حتى 410 درهم راه دوزتهم في اللايف الفيت. الشفافيه والوضوح الله يبارك فيك. لا يخطيك ام منيم، ام مؤنس، الله يخلي لك مؤنس سميه غزاله تبارك الله. مؤنس الله يحفظهم ان شاء الله من شر الخلق. دونك بالنسبه لهذا نخلي لكم 195 الف ريال. 1 2 3 ديروا له سكرين. 1 2 3 3 2 1. مرحبا والف مرحبا. دوز لكم واحد السرتله ديال التصويري يا بنات، شي حاجه فوقانيه وشي حاجه رائعه. الصويري كيبقى موديل انيق جدا في الراس. 7 ديال الصويري تبارك الله. 1 2 3 4 5 6 7. يلا اللي شدات لا غوتخيت وبغات تبرع راسها اللي خزنا شي حاجه في شي وساده، اللي دايره شي دار، اللي حاطه في لا بونك شي فلوس، اللي مبلوكيه شي حاجه، اجبدوا الفلوس ولبسوا مع راساتكم ومولاها ربي وزينه وخزينه وما كاين حتى مشكل. دونك فاتي انا فاطمه مع هاد السريتله هادي. واخا اختي انا بديت كندوز في السريتلات. بالنسبه لهادي فيها 54 غرام فاصله 3. الصويري دوزت لكم ب 450. عقلوا يا بنات كلشي تنقولوا ما كاين حتى مشكل، كلشي كندوزو لكم في الميزان. 54 غرام فاصله 3. الصويري كيبقى موديل اللي 34 غرام فاصله 4. 54 غرام فاصله 4 تلفت. دونك مضروبه في 450 كندير لها 460 دابا اليوم 450. 24480 درهم اللي هي 2440 ديال الاورو. 7 تيتقاموا تقريبا بجوج المليون و90 الف ريال. جوج المليون و90 الف ريال ولا 490 الف ريال. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي معمره اليد تقرقيش يا سلام، وشي حاجه فوقانيه ورائعه وخطيره جدا. والصويري كيبقى واحد المنتوج ذهبي خاص بالمغاربه صراحه، يزيد اناقه وبريقا.
المرأة المغربية متوجة بالصويري. مرحبا والف مرحبا. كاينه عندي لكم هاد الثلاثيه، اختي قلتي تسري ثلاثه، انا ندوز هاد البراسليات الثلاثيه ديال البراسليات، شي حاجه فوقانيه كتجي على هاد الشكل هذا وصحيحه مضبله من الداخل، الدرب ديالها كيشعل، رائعه جدا وانيقه في اللباس ديالها، وشي حاجه فوقانيه كما تنقول. وبالنسبه للغراماج ديالها 41 غرام فاصله واحد، وبالنسبه لهذيك 420 درهم. 41 غرام فاصله واحد ب 420 درهم، كتبقى لكم ما بقاتش 435، بقات ب 17262 درهم اللي هي 1720 ديال الاورو، اللي هي 345 الف ريال ولا مليون و 145 الف ريال. ثلاثيه رائعه جدا ومعمره اليد، جات معاك لاله نبيله. لا يخطيك اختي ليلى عدنان، يجازيك بخير. شي تليفون تيصوني، الناس اللي كيصوني في الواتساب الله يعطيكم الخير، اون فوا نساليو له لايف ودخلوا عندنا ومرحبا والف مرحبا. اللي كتبغى شي حاجه راه كاينه تصبع على شي اختي كتكونفيرمي السميه والكنيه والعنوان. وي كتكون نبيله اللي كتكونفير اللي بغات شي حاجه وشي ارتيكل وعجبها 100% كتكونفيرمي عليه بالسميه والكنيه، واللي دخلت عاد كتسول ولقات وحده كونفيرمات بالسميه والكنيه راه ما تقلقش. كتقلقوا عندنا شويه في الواتساب البنات، غنشرح لكم شويه. راه الواتساب راه فريمون الشفافيه والوضوح كما كتشوفوا في الميزان والماكينه، والله الا حتى في الواتساب ما كلشي غيعطينا الفلوس. علاش حنا غنحيدوا السلعه لواحد مثلا كونفيرما هو الاول ونعطيوها لواحد ما دخل حتى لا غدا ليه ولا في العشيه ولا ديك الساعه من مورا بواحد نص ساعه. في نفس الدقيقه غير واحد كيكونفيرمي واحد كيتشاور. اي فوالا، واحد اللي صيفط السميه والكنيه لا كونفيرماسيون كتكون بالسميه والكنيه ولا دريس ونمره التليفون. مرحبا مرحبا. كما قلت لكم ثلاثيه البراسليات خطيره جدا رائعه وانيقه، و41 غرام فاصله واحد فوق الميزان. الماكينه حسبتها لكم لو توتال 345 الف ريال ولا مليون و 145 الف ريال. باتري فابل، مود ايكونومي انرجي. ندير فيرمي نو لا ما ديري مود ايكونومي دينيرجي صافي تري بيان باش يقتصر شويه. هو تيقول لك ياك منا نحول لك على الشارج. بغيت السلسله د لويز واخا اختي لا طونجر ولا طونجر عثمان، المهم داخل بعثمان ولا اللي داخله بعثمان. هذاك الشيء اللي كاين لاله ليلى، كل واحد كياخذ الكتاب اللي عليه. غنعطيكم براسليات على قد الحاله البنات، زعما شي حاجه في البوفوار داشا ديال كلشي ان شاء الله الرحمن الرحيم. ثلاثه ديال وهذا مشاربي، هذا ماشي اللي مع لونسومبل راه كله موجود، وهذا تا هو المشاربي، وهذا خطير جدا ورائع. بالنسبه عنده لا ندوزو لهم بوحدو اللي بغات الخويت سمعتو هذا. مرحبا. غندوز لكم براسليات في المتناول. مرحبا بالجميع. دونك بالنسبه لهذا كيجي على هذا الشكل هذا رائع وسامبل، وفيه هاد الحجره هذه كتجي سو فورم ديال لا دياموند من هنايا. بالنسبه لهذا ديال المشاربي كيجي على هذا الشكل هذا وصحيح، وبالنسبه لهذا خطير جدا، فيه الوريضات هنايا وغاديين دوك البراد ديال مسيرتين بالحجر. بالنسبه للاثمنه هادو كلهم 430 باش غندوزهم لكم اليوم البنات. 7 غرام فاصله 7 مضروبه في 430 كيبقى لكم ب 3311 درهم اللي هي 330 ديال الاورو، اللي هي 66 الف ريال. هذا اللي بغاتو دير له سكرين ودوزون بريفي عند نبيله 0631 01 35 73. بهذه المناسبه البنات ما تنساوش ديروا ابوني لاباج رويال دي بيجو اللي كتشوفوا منها هذا لايف، ديروا لها ابوني باش ديما تكونوا سباقين لي ميزات. ولي ميزات عند رويال دي بيجو راه ديما كاينين، وديما الفريع ديال السلعه وديما اقل ما كاين في الثمن. ونهار الحد ان شاء الله راه داخلاني سلعه ان شاء الله ديال الفريع وفيه ميزات، كلشي ميزات، اكبر عرض ضخم ديال الميزات غادي تشاهدوه ان شاء الله يوم الاحد. مرحبا. اللي ما لقاتش شي سلعه ديالها نهار الحد ان شاء الله تكون هو لا تلقى سلعتها. بالنسبه لهذا ثمن رائع جدا وانيق ورائع. 15 غرام فاصله 4 مضروبه في 430 كيبقى لكم ب 4042 درهم اللي هي 400 ديال الاورو تقريبا، اللي هي 81 الف ريال. وبالنسبه لهذه نباله فيها 9 غرام فاصله 5 مضروبه في 430 4085 درهم تقريبا، اللي هي 82 الف ريال، اللي هي 82 الف ريال. 82 الف ريال اللي هي 82 الف ريال. القطر امينه غير دوزي عندي بريفي امينه. ما عليكش اختي امينه، نعطيك القطر اختي ما كاين حتى مشكل.
هاد المجبرات يا جر. هذا اختي تقريبا فيه حتى 6 سنتيم هذا، وبالنسبه لهذا فيها اختي 5.8. هذا القطر ديالو 5.8، وبالنسبه لهذا فيه 6 سنتيم نيشان. 6 قل شريطه بالضبط. هاهما دايرين لهم، واني كلهم هادو يلبسوهم مالين 5.5 حتى ل 6.3. الانترفال ديال 5.5 سنتيم حتى ل 6.3 كل وحده تلبسها. بحال يدي انا نلبسهم ونوريهم. ها هي غتلبسهم يديك بحال يد نبيله، غتلبسهم وتوريهم لك. عندي لكم البنات هاد لاشين بوندونتيف انتيغري ديال الفيس فيها خطيره جدا ورائعه، وتتبقى طوندونس وملكيه. وبالنسبه للثمن ها هما اختي ملبوسين كاملين، نديروا لهم سكرين ودوزي اون بريفي رائعين. 3 ديال براسليات فوقانيين سامبل وانيقين في اللبسه ديالهم، وشي حاجه ذواقيه وحضاريه. ومرحبا بك لاله، ولهلا يخدك. علاش كضحك لاله الاخ ولا مراد؟ كيداخل بمراد كيضحك النيت، قتلناك بالضحك، ما كاين حتى مشكل. مرحبا، كلشي تيضحك. اش قلت؟ والله ما راه قلت شي حاجه كضحك، وكلشي تيضحك. قولوا لي شنو قال. شكرا. والله الا نسيت اونسومبل ديال الكالفن كلين. مرحبا هند، على السلامه. فين غبرتي؟ تعطلتي. فين شي راه كوس محمد. امينه شنو اللي نخلي لك اختي؟ كونفيرمي ليا في الواتساب، انا عارفه كليانتي جميله والثقه وكل شيء، غير كونفيرمي ليا شكون فيهم بالضبط. هادشي واحد بصحتك اختي مسبقا. غندوز لكم هادي رائعه البنات، هادي ديال الفيس كتجي على هاد الشكل هذا، سلسله شوبار والميزان والروعه بما كان. كتجي طويوله، نعطيكم حتى لي سونتيم اللي بغات نعبر لها لي سونتيم. كتجي رائعه جدا. وبالنسبه سلسله شحال فيها حياه تبعدي النمرو اختي، هو ايبانغلي تحت، عاود ليها النمره. اختي النمره ديالنا هو 0631 01 35 73. ها هي الكارت فيزيت، ديري لها دابا السكرين تتعاودي ترجعي ليها من بعد. قدرتي تعفطي على داك الكومونتير اللي لتحت، راه غتدخلي عندنا ديريكت الواتساب. ها لو كومونتير ميبانغلي تمايا فيه النمره ديال الواتساب 0631 01 35 73. طحتي عندنا تبارك الله، ما طحتيش عندنا قيدي هاد النمره التليفون ودخلي للواتساب، لان باغفوا تيكون لاباج ماشي هو كونت بيرسونيل ديال فيسبوك. لاباج فيها شي حويجات باغفوا دونك بالنسبه لهادي لو غراماج ديالها 10 9 غرام فاصله 7 بالضبط. 9 غرام فاصله 7. زيدونا القلوبه البنات، زيدونا لي لايك ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش يعاود يطلع اللايك، يعاود يرجع لنا ل 600 ديال الناس المشاهده. 9 غرام فاصله 7 مضروبه في 450 اليوم، هادي راه 4365 درهم، اللي هي 436 ديال الاوروبيان، 436 اورو، اللي هي 87,000 ريال. 87,000 ريال بالنسبه لهادو راه كندوزوهم ب 600 درهم 700 درهم. باش تعرفوا شنو كتاخذوا وشحال باش كتاخذوا. يعني كتقول لك شي وحده واش ميزات ب 450، الا كنتي كتاخذيها ب 600 درهم وغتاخذيها ب 450 راه ميزه، راه ناقصه لك تما 150 درهم ولا 200 درهم في الغراماج اللي كاين. يعني كتنقص لك واحد 2000 درهم ولا 1800 درهم في هذا الغراماج ديال 10 ديال الغرامات. وما كاينه الا كان الغراماج طالع وكتاخذي ب 500 درهم وخديتي 100 غرام وناقصه لك 100 درهم، كتهضري على مليون ولا 100، تتهضري على 100 درهم في 100 غرام. وي كتهضري على مليون ديال الروميز. فريمون راكم تاخذوا باثمنه بطاطا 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 فخيتي. غندوز لكم هاد التشكيله الرائعه ديال لي كلو البنات، تشكيله خطيره ديال لي كلو. لي كلو كيبقى موديل فان كليف. انا ندوز لك الفان كليف مورا لي كلو، وندوز لكم الغادكو، وندوز لكم هادي غورميطا. كاين ما يتشاف، كاين خويتمات باللوينات. ما بشحال دوزنا دابا في لو لايف، شحال ديال الوقت؟ ساعه ديال الزمن. نزيدو واحد ربع ساعه البنات باش ما نطولوش عليكم ونكونوا خفيفي الظل عليكم. وشكرا لكم بقيتو متابعينا. 500 ديال الناس بقات معنا منين بدينا حتى سالينا لهلا يخدكم. شكرا على التعاليق الجميله، ومرحبا بكم عند رويال دي بيجو اللي بهذه المناسبه كنتواجدوا بمدينه خنيفره وكنديروا توزيع المجاني لجميع المدن المغربيه.
شي وحده فرعت ليها الراس بهاد الكارت فيزيت كل مره ويقول لنا حنا فرعنا التوزيع المجاني، راه صافي عرفنا. واني اختي راه كيكون كاين فريمون كيدخلوا الناس، سمحوا لنا الناس اللي كنفرجوا لهم كيكونوا معنا ديما مساكن وكنفرحوا لهم راسهم. واني باغفوا كتلقى وسط ديك ال 500 راه داخله واحد ال 100 جديده ما فراسها ما يتعاود، كتحاول تعاود تزيد ليها. نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا تفهمتوا هذه النقطه. بالنسبه لهذا الكلو زوين وخطير بالنسبه للاثمنه ديالو، كاين هذا وكاين هذا وكاين هذا، هادو بجوج بهم سامبل ما مسيرتينش بالحجر وهذا مسيرتي بالحجر. بالنسبه للثمن ديال هذا 3300 درهم اللي هي 330 ديال الاورو اللي هي 66000 ريال. بالنسبه لهذا 4300 واني صحيح هذا 4300 بجوجهم صحاح، غير هذا غلات شويه عليه 4300 درهم اللي هي 430 ديال الاورو اللي هي 86000 ريال. وبالنسبه لهذا 4500 درهم اللي هي 450 ديال الاورو بيان 450 اورو اللي هي 90000 ريال. مرحبا والف مرحبا. جميع المقاسات موجودين فيهم، كل شيء يلبس ان شاء الله الرحمن الرحيم عند رويال دي بيجو. عندي لكم هاد لو سوطواغ مع الكوغميت ديالو ديال الكويرات ولا ديال ليبول بالالوان، شي حاجه ما دايراش وشي حاجه فريده من نوعها وشي حاجه حصريه وشي حاجه لبسي بوحدك يا سلام. دونك انا ندوزها لكم. هذا سوطواغ طويل فريمون فيه 80 سنتيم اللي فيه تقريبا ولا 84 سنتيم، كتجي فيه هاد لابوليه التحتانيه. نوال عمري دخلي حبيبتي عندي الواتساب كونفيرمي لي اين واحد اللي بغيتي ونخليه لختي. مرحبا. وكيجي على هاد الشكل هذا فيه هاد لي بول هاد لي بول ديال الذهب ومسيرتين بالحجر، كيجي خطير جدا. فيه تقريبا 1 2 3 4 5 6 7 ديال لي بول، كتجي وحده و6 غاديين وفيه سلسله صحيحه. هانتوما كيجي على هاد الشكل هذا، اللي بغات تشوفوه ملبوس ندور عليه ملبوس ما كاين حتى مشكل. كيجي على هاد الشكل هذا رائع جدا وصحيح، شي حاجه فريمون يونيك، شي حاجه لابسه بوحدك. بالنسبه لاغورميت ديالو تتجي رائعه، لاغورميت ديالو كتجي على هاد الشكل هذا رائعه وانيقه جدا في اللبسه ديالها. كتجيو فيها هادو 3 كيجيو مشدودين اللور مع القياسات حتى تتسديو، كيبقاو هادو مدللين بحال شي جوجيه. وفيها 3 ديال السلاسل دي شوبار، كل سلسله فيها كويره صحيحه وكتجي عاطيه المنظر. دونك اللي كانت مهتمه دير لهم سكرين ودوزون بريفي عند نبيله 0631 01 35 73 سوطوار غزال نقراو ما نقراوش. دونك تبارك الله عليكم. هادشي كيحمق اخوتي، ان شاء الله غير ندخل المغرب نجي عندكم نتقدى شي حاجه. بركه علينا اختي حنايا تدخلي المغرب ويجمع الله الشمل ومرحبا. تقديتي ولا ما تقديتيش هاد لو كومونتير اختي كفانا، والله يجمع الشمل اختي والله يوصلكم على خير. والله الا حنا فرحانين الناس الجاليه كاملين اللي غادي. دوك الكويرات واش داب؟ وي راه قلتها كويرات ديال الذهب وفيهم الحجر بلي كولور، كل حجره كل وحده هما الكويره بوح كامله ديال الذهب، كويرات ديال الذهب ومحطين فيها الحجيرات. انا نعبرهم لك اختي الا كنتي مهتمه ريزيرفيهم عند نبيله وصيفطي ليها الفلوس ونخليهم لك، ما كاين حتى مشكل. حتى تدخلي كما كنديروا مع الناس الجاليه اللي كيبغيو الذهبهم يلبسوه هنا في المغرب وكيبغيوها اصلا المناسبات د المغرب، كتفيرسي وكتبقى لك السلعه هنايا. اون فوا كتوصلي للمغرب كنصيفطوهم لك، ولا عندك شي حبيب هنايا ما كاين حتى مشكل نصيفطوهم لك. 46 غرام فاصله 5 مضروبه في 435 باش دوزتهم لكم 1,020,227 درهم اللي هي تقريبا 2220 ديال الاورو اللي هي 2,000,000 ريال. وين راه فريمون تقال 46 غرام فاصله 5. الميزان شتيه كلشي شتيه. هو اختي الكريمه خليه لك هنايا ديري تاكلوا له السكرين. مرحبا والف مرحبا. عندي لكم هاد الكوغميطه هادي ديال لي بول حتى هي. هادو لي بول كيدوروا هنايا كيلعبوا كيتحركوا تيجونغليو. هانتوما لا بول كدور كلهم كيدوروا غزال وانيقه في الديزاين ديالها. فيها 2 ديال السلسلات هنايا ماشي غير وحده، كل جهه مشدوده من 2 اونصومبل. كيجي غورميت كتجي رائعه في اللبسه ديالها، كتجي على هذا الشكل هذا. مرحبا والف مرحبا. بالنسبه لهاد لا غورميت البنات 435 باش دوزاتها لكم 450 ديال لي بول. هادي لي بول راه دايرين دابا 600 درهم ديال لي بول، غندوزهم لكم ب 450. 5 غرام فاصله 2 اللي فيها في الميزان ضربها في 450 كتبقى ب 2340 اللي هي 234 ديال الاورو بيان 234 اورو.
حتى انا كنقول غير ندخل المغرب نجي عندكم، انا من مريرت. انا لا يخطيك اختي خديجه، الله يوصلك على خير، وتحيه للناس ديال مريرت من هذا المنبر هذا، و اترافيغ فو كنحيو كاع الناس ديال الجاليه. مرحبا والف مرحبا. 47,000 ريال كيدير هذا الكوغميط، ما تفلتوش. هذه ميزه واش منه، ميزه رائعه وراقيه جدا. بالنسبه لهذا الغادكو هذا، اذا ما كانتش لا كونفيرماسيون في انستغرام نعاود ندوزوه الله تنشوف. بالنسبه لهذا الغادكو كيجي من هنايا سامبل، وكيجي من هنا مسيرتي بالحجر، فيه هادو مسيرتين بالحجر، وكيجي هنايا فيه هنايا سيرتاج. بالنسبه لو غراماج ديالو 19 غرام فاصله 8 اللي فيه في الغراماج، ثمن 435، كيبقى ب 8613 درهم اللي هي 860 ديال الاورو، بيان 860 اورو اللي هي 172,000 ريال. راه ندير شي شربه الله يسقيك من حوض النبي. جبتيها لاصقه. عندي لكم واحد غوريميطا ميزه هادي بغيتها تطير هادي يلا الجوطيه يلا دلاله. بالنسبه لهادي زوينه غزاله، هادي غزاله، شي حاجه كادو، شي البليوتات الصيف، شي حاجه ديال الصيف ديال 2 غرام فاصله 4 مضروبه في 450 كتبقى ب 1080 درهم. يلا عرفتي علاش قلت يلا 1080 درهم، غير 1080. هادي غير 1080 هي 21,600 ريال. يلا ميساج. واخا الناس د الواتساب غير سمحوا لنا، الله يعطيكم الخير، والله لا اللي بغات شي حاجه ان شاء الله غنجاوبوا، ما غنخليو حتى ميساج من مورانا. لونسومبل رائع جدا، تيحمقني شخصيا انا هذا لونسومبل هذا ديال لا ناكر، شي حاجه سلوقيه رائعه. سيرتو لا باك فيه واعر، لا باك صحيحه والسلسله واعره والديزاين ولا كولور ولا كولور. عافاك حيدي لي لا يخطيك اختي، شكرا. مرحبا بك. فين هذه رباطيه. تحيه للعاصمه، دال واحد باء واحد هاء واحد. تتعجبونا الناس د العاصمه، عرفتي الناس د العاصمه في الواتساب، الناس ديال الواتساب في سي غابه ما كيكثرش معاك الهضره، عرفتي طيلمو. سلام، مازال هاد لارتيكل السميه والكنيه تيصيفطها لك. سلام، تدوز 3 ايام تيقول لك فين وصلت فين وصلت ما كوموند. جي بيان روزي ما كوموند. تحيه لجميع المدن المغربيه، غير مره اللي تنضحكوا حتى واحد ما يتقلق. لا ما يتقلق عندنا حتى واحد، غير زعما اللي جابتها الوقت اللي دخل من شي بلاد كنضحكوا تنبسطوا حتى هذا. ايوا نخرجوا من لو لايف. راه هاد انا راه معروف بهاد القضيه ديال جيبها فمو قول. جيبها فمو قول، ولا شنو تيقولوا باللغه العربيه؟ جيبها فمو قول، شنو هي باللغه العربيه؟ ما نعرفش. راه عندي في راسي دابا مباشره العفويه. العفويه فولونتير. جيبها فمو قول. اونسومبل لا نكر غزال ما شاء الله، تيحمق رائع جدا. فيه لي بول كله مضوبل، فيه لي بول لي كوت ديال فسناس ديال الشوبار. كازايا كازا ناري ناضوا ليا الكازاويات، ما يمكنش كازاويات، ما يمكنش. واغلبتونا بالمعقول، واغلبتونا بالصواب، واغلبتونا بالعاقه وبكل شيء. زعما كازا كتبقى زعما الناس ديال كازا، نيت كازاوي، نيت كتلقى داك الكازاوي البيغ، كازاوي قح، راه ما يمكنش، راه شي حاجه التعامل ما نقول لك. اطيب خلق الله، اطيب خلق الله، اطيب خلق الله. خاتم حجره خضراء. يا نادين سبونطانيات. فين هو الخاتم؟ لا حجره خضراء هذا
هذا يا اختي الحجره خضراء، دابا هذا صفراء، هذا ما عرفتش واش هذا هو الخاتم. علاش كتقول حجره خضراء من قبيلات؟ انا ندوز الخواتم دابا، وجدي لي كاع دوك الخواتم ندوزهم اونصومبل ديال لا ناكر. فيه هاد لا كولور هادي كيبانوا فيه ثلاثه د لي كولور، كيبان بالكغي وبالبلو نوار وبالابيض، كيتلون تحير. بالنسبه للاباك شي حاجه روبوست، شوفوا كي صحيحه لاباك ديالو غزاله ورائعه وبركي مع راسك. بالنسبه من الداخل مدوبله، لي بوكل نفس الشيء مدوبلين من الداخل. بالنسبه لو غراماج البوندونتيف حتى هو مدوبل ورائع وجوين، وبالنسبه كلهم مدوبلين من الداخل. بالنسبه لو غراماج فيه لو غراماج خطير جدا 30. لا يخطيك على كلام على كازا، الله يخليك ديما الفوق. الله يبارك فيك لاله رشيده، والله ما قلتي لا غير المعقول، ما قلت غير المعقول، ما قلت شيء الكلام ديال وشحال الجرام يا مزيغ. وراه من قبيله تنقول الجرام راه لا الحمد لله والشكر لله. واش ما بغيتيش تفهمي طريقتي يا اختي؟ راه كل حاجه والغراماج ديالها والناس اسفي كيجاوب واش شوايه يا سلام. وانتي بالضبط زدتي الناس ديال اسفي، زدتي رفعتي ليهم ديك السميه ديال اسفي، لان فريمون لقينا معاك الخير والبركه والجود والكرم والكلمه وشي حاجه فوقانيه. ولا لا يخطيك علينا اختي، غير مره المغرب كله زوين. غادي يغضبوا عنا الناس عاوتاني الشمال ما نذكروش الصحراء ولا لا يخطيكم. وفين ما كنتو تحيه لكم. كازاوا والرباط كيتعاملوا معنا بزاف، هذا هو كتكون الكثره سي نورمال، لان عرفتي علاش؟ لان الساكنه كثيره تبارك الله، يعني نسبه كبيره غادي تكون راه 7 المليون في كازا. 30 غرام فاصله 5 مضروبه في 435 لا ناكر ديال 600 درهم ب 435 درهم. اليوم 13267 درهم اللي هي 1326. الناس د مراكش خويا، الناس د مراكش كلشي كاين تما. مراكش كلشي كاين تما، البهجه والسرور والفلوس والمعقول والدق والسكات. الله لا يخطيكم هنا اختي. اش بيتي؟ الله الا شوف زعما الناس اللي دخلوا مراكش كلهم معقول. 13267 درهم اللي هي 1326 ديال الاورو، اللي هي 1,065,000 ريال. اونصومبل ديال لا ناكر من مجاميعو باتري فيبل البنات 10%. دونك الا تقطع له لايف ولا هذا يسمحوا لي، المهم انا نكمل معكم جوسكو بو، ما كاين حتى مشكل. فيغمي غير هادي ماشي لايف، وي صافي. قطعتي بهذاك ونحلوا لايف، خليكم في لاباج نحلوا لايف خرج التليفون ساعه و17 انا بديت هنايا. يلا كمل غير هذاك وبارك عليك. نزيد ديال حريم السلطان. يلا خليكم غير مع هاد لاكتيك. لا الله يحفظك لاله ام بهاء الدين، الله يخلي لك بهاء الدين. الناس ديال خنيفره اش نقول لكم، واش غادي نشكروا نعايروا اصلنا؟ الناس ديال خنيفره راه الجود والكرم ورائعين، والمعقول حتى ما قد بغيت نسال لويز وجده نسيتوها. لاله كريمه اش غادي نساو في وجده؟ حنايا دابا راه هاد الصباح غير مع الناس د وجاده، اش غنساو؟ وبردي ودردك وغايه وشي حاجه غايه شي حاجه رقاده وجاده. اش نقول لك؟ المعقول ما خليتوش طوب. وزعما المغرب وكما كنقولوا اي بلاصه فيها طوب وحجر. مي الحمد لله الناس ديال المغرب اللي تنتلاقاو معاهم راه الحمد لله هاد الساعه تنتلاقاو غير مع الناس المزيانين. الليله قالت لك دير الشارج ما تقطعش اللايف. ما نقطعش اللايف، نديرو الشارج اختي. خلينا الشارج في نبيله شرات هاد التليفون راه خلات ليه الشارج ما بطاتوش من الدار. بغينا نشريو غير شي شارج اخر هنايا والله ما لقينا ديال هاد. لا يخطيكم علينا والله الا عييت، والله ما كرهت نزيد معكم في لو لايف، واني عييت فريمون عييت. تحيه ليكم، بديتو معنا كيما بديتو كيما بقيتو. الناس اللي انضموا معنا جداد وتزادوا معنا في لاباج، راه لاباج ديالنا هما هادي لي سوشيال ميديا ديالنا، الفيسبوك والانستغرام واليوتيوب والواتساب. مرحبا بكم.
سمحوا لي الناس ديال المغرب كلكم عفو راسي وعينيا، الناس ديال الجزائر كبر بكم وشكرا. مستحيل تقطع اللايف. لا حشوم عليك والله. عرفتي انت بغيت نورك على تيغميني وانت تلقى واخا مستحيل تقطع اللايف، ما مستحيل ونعيت. ليلى كي بقات لك العوينه اختي لا ليلى. يكون باس اختي ليلى، الله يزيد فرحتك. يلا واسمحوا لي ما سخيناش والله، تا انا اختي زكاة ما سخيت بكم والله، ما بقينا كنسخيو بكم بوحق لا اله الا الله، وخليت لكم الراحه والله يزيد فرحتكم والله يدوم المحبه لله. ما كان لله دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. وهاد المحبه غير ما تزيد للقدام، يعني هاد الشيء راه خارج من القلب وواصل للقلب. جمعوا طوي جفتي الاقلام وجفتي الصحف.